تناول ملعقة من زيت الزيتون في رمضان بعد وجبة الإفطار أو قبل وجبة السحور ستجعلك كالحصان كل ليلة حتى لو تجاوز عمرك 75 عاما. استعد شبابك، ولدينا خبر سار لك. إذا كنت تعاني من أحد هذه الأمراض وهما التهاب أو تضخم البروستاتا، أو كنت من الأشخاص المصابين بمرض السكري من النوع الأول أو النوع الثاني، أو كنت تعاني من الضعف أو العقم أو مرض القلب أو التهاب الكبد أو ضعف في الذاكرة أو حصوات في الكلى، أو حتى تعاني من الوزن الزائد والسمنة المفرطة، فشاهد هذا الفيديو للنهاية لتتعرف على أفضل طريقة صحية لعلاج كل هذه الأمراض فقط بزيت الزيتون. ولكن قبل أن نبدأ، فضلا وليس أمرا، صلي على النبي ودعمنا بالضغط على زر الإعجاب لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد تناولت زيت الزيتون في رمضان، أوقف الفيديو للحظة واضغط لايك للفيديو واشتراك في القناة وفعل زر الجرس حتى نعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. إن ما نأكله يجب أن يكون دواء لنا ويشفي أجسامنا من الأمراض والمشاكل الصحية، وبالأخص في هذا الشهر الفضيل تكون الفوائد الصحية مضاعفة. فبعد صيامك لأكثر من 16 ساعة يوميا يتعافى جسدك من جميع مسببات الأمراض. الصوم يخفف الالتهابات ويقوي الأداء الإدراكي، ينظم مستويات السكر في الدم، يحسن صحة القلب، يساعد على فقدان الوزن، ينقي الجسم من السموم. وعند تناولك زيت الزيتون تحسن جسمك بفوائد مضاعفة، فزيت الزيتون هو واحد من هذه المواد التي تعمل بشكل مثير للدهشة لصالح الجسم. وعند تناولك لملعقة كبيرة من زيت الزيتون قبل وجبة الإفطار في رمضان أو قبل وجبة السحور، يعمل ذلك على علاج التهاب وتضخم البروستاتا لدى كبار السن، ويضبط مستوى السكر في الدم لدى الأشخاص المصابين بمرض السكري من النوع الأول والنوع الثاني، ويعالج الضعف عند الرجال، ويفيد في حالات العقم، ويقي من أمراض القلب والتهاب وتشمع الكبد. وأيضا الكثير من الفوائد الصحية الأخرى. قد لا تعلم أن زيت الزيتون قد تم تكريمه في الكتب السماوية، فقد جاء ذكر الزيتون وزيته في 7 مواضع في القرآن الكريم. وكما قد أوصانا رسول الله صلى الله عليه وسلم بتناول زيت الزيتون والدهن به، فقال: كلوا الزيت وادهنوا به فإنه من شجرة مباركة. ونأتي الآن للسؤال الذي يطرحه الكثيرون، وهو: كيف نتناول زيت الزيتون في رمضان؟ يمكنك تناول زيت الزيتون في رمضان بمفرده دون وضع أي إضافات له، فقط تناول ملعقة طعام كبيرة من زيت الزيتون البكر قبل وجبة الإفطار أو قبل وجبة السحور. وكما يمكنك تعزيز فوائده بأن نضيف له أو نمزجه مع بعض المواد الطبيعية الأخرى كالثوم أو الليمون أو العسل أو الزنجبيل أو القرنفل. فوائد تناول زيت الزيتون في رمضان: أولا، علاج البروستاتا. يعتبر مرض البروستاتا من الأمراض المزمنة التي يعاني منها الكثير من الرجال، ولكن الآن أصبح من الممكن علاج البروستاتا بالكثير من الطرق، ومنها تناول ملعقة من زيت الزيتون يوميا. وكما إن تناول زيت الزيتون في رمضان له فوائد عظيمة للحد من التهاب أو تضخم البروستاتا مع التقليل للأعراض المصاحبة لهذا المرض. كيف تتناول زيت الزيتون في رمضان لعلاج التهاب البروستاتا؟ كل ما عليك فعله هو إحضار ملعقتين كبيرتين من زيت الزيتون البكر ومزجهم مع 3 فصوص من الثوم، مع إضافة ملعقة عسل نحل لهذا المزيج، ومزج جميع المكونات مع بعضها البعض، وتناول ملعقتين منه يوميا. يفضل تناوله في رمضان بعد الإفطار ب3 ساعات، وفي الأيام العادية قبل النوم بساعتين. ثانيا، خسارة الوزن. زيت الزيتون غني بفيتامين ه والمواد المضادة للأكسدة والخصائص الطبيعية التي تجعله يحفز هرمون السيروتونين في المعدة، وهذا الهرمون المسؤول عن الشعور بالشبع. هذا لا يعني أن زيت الزيتون يقوم بحرق الدهون، بل هو يخفف من شعورك بالجوع بشكل أسرع. وتناول كميات أقل من الطعام عند الإفطار. كيف نتناول زيت الزيتون في رمضان لخفض الوزن؟ كل ما عليك فعله هو تناول ملعقة صغيرة من زيت الزيتون قبل تناول وجبة الإفطار في رمضان وقبل تناول السحور. وفي الأيام العادية يمكن أن تتناول ملعقة من زيت الزيتون على الريق. ثالثا، تحسين الهضم. قد تكون مشاكل الهضم أحد المشاكل الأساسية لدى بعض الأشخاص في شهر رمضان، ولكن جلبنا لك الحل والعلاج لهذه المشكلة. فقط شرب فنجان من زيت الزيتون
الزيتون بعد وجبة الإفطار سوف يحسن من صحة الجهاز الهضمي ويساعد في التخلص من العديد من الأمراض المتصلة به مثل التهاب القولون والمعدة والنفخة والغازات. وكل ما عليك فعله هو إحضار نصف فنجان صغير من زيت الزيتون مع نصف فنجان صغير من عصير الليمون ومزج المكونات مع بعضها البعض وتناوله بعد وجبة الإفطار ب60 دقيقة. تقوية جهاز المناعة. تعتبر المناعة هي أثمن كنز للإنسان والحفاظ عليها أمر ضروري، وتناولك لزيت الزيتون في رمضان سيقوي مناعتك ويكافح الالتهابات بفضل احتوائه على الفيتامين ه وكاف. كذلك يعمل على مكافحة الأمراض المناعية الذاتية مثل الصدفية والتهاب المفاصل ومرض السكري والتصلب المتعدد. وكل ما عليك فعله لتقوية مناعتك في رمضان بزيت الزيتون هو تناول فنجان صغير من زيت الزيتون الممزوج بملعقة من خل التفاح وعسل النحل الطبيعي، وشرب فنجان واحد بعد وجبة الإفطار في رمضان مرة واحدة كل 3 أيام فقط. صحة العقل. يعتبر زيت الزيتون من المكونات المنزلية المغذية للعقل والتي تحميه من الشيخوخة وتدهور الإدراك العقلي مع التقدم بالعمر مثل الزهايمر. كما أن زيت الزيتون يقوي الذاكرة ويقلل من خطر الإصابة بالاكتئاب. كيف تحافظ على صحة عقلك بزيت الزيتون؟ كل ما عليك فعله هو المداومة على تناول ملعقة صغيرة يوميا من زيت الزيتون بعد وجبة الإفطار ب30 دقيقة. علاج الكبد. يعتبر الكبد من أهم وأغلى أعضاء الجسم، فالكبد يؤدي دورا مهما في طرد السموم من الجسم والحفاظ على نظافته من المواد الكيميائية والسموم الضارة. وللحفاظ على صحة كبدك يجب عليك تناول زيت الزيتون لأنه يعمل على تنظيفه من السموم العالقة والتي تمنعه من أداء عمله بشكل سليم. وكل ما عليك فعله للحفاظ على صحة كبدك هو شرب فنجان صغير من زيت الزيتون والليمون مع العسل بعد وجبة الإفطار في رمضان ب60 دقيقة مع الحرص على تناول هذا الفنجان مرة واحدة كل 24 ساعة. علاج أمراض القلب ومرض السكر. يعد زيت الزيتون واحد من أبرز الزيوت التي تحتوي على دهون مفيدة وغير متحولة، كما يساعد زيت الزيتون على الوقاية من أمراض القلب بجميع أنواعها، وذلك لأنه يقوم بتقليل نسبة الكوليسترول الضار ويحافظ على صحة القلب والشرايين ويزيل البقع الدهنية الكثيفة والضارة من الجسم. بالإضافة إلى ذلك فهو يساعد أيضا على حماية الجسم من الإصابة بمرض السكري بفضل ما يقوم به من عمليات تنظيم لمستويات الأنسولين الموجودة في الدم بشكل عام. وكل ما عليك فعله لعلاج أمراض القلب وتحسين مستوى السكري هو تناول فنجان صغير من مزيج زيت الزيتون والقرنفل مع العسل مرة واحدة كل 24 ساعة. علاج الإمساك. الإمساك المزمن هو حالة شائعة تؤثر على حركات الأمعاء، وتشمل أعراض الإمساك وجود أقل من 3 حركات للأمعاء في الأسبوع والبراز الصلب وعدم القدرة على تمرير البراز. ويساهم زيت الزيتون في علاج الإمساك بشكل فعال لما يقوم به من عمليات تحسين للهضم عن طريق تحفيزه لإنتاج إنزيمات تعمل على هضم الأطعمة بسهولة ومنع حدوث الإمساك المزمن. وكل ما عليك فعله لعلاج الإمساك بزيت الزيتون هو تناول ملعقة طعام كبيرة من زيت الزيتون بعد وجبة الإفطار وبعد وجبة السحور، مع الحرص على أن يتم تقليل تناول كمية زيت الزيتون عندما يتم حل المشكلة حتى لا تصاب بالإسهال الشديد. طريقة تناول زيت الزيتون في صيام رمضان. ينصح بتناول ملعقة طعام زيت الزيتون قبل الإفطار وبعد وجبة السحور في رمضان. وكما يمكنك الاستفادة من فوائد زيت الزيتون البكر من خلال تناول بضع قطع من الخبز وتغميسها بزيت الزيتون أو إضافة ملعقة من زيت الزيتون إلى السلطات والأطباق. ليس فقط ستشعر بالشبع سريعا بل أيضا ستتمتع بالطعم اللذيذ، كون هذا الزيت يشكل إضافة مثالية إلى أي طبق. فوائد زيت الزيتون لمرضى السكري في رمضان. يساعد تناول زيت الزيتون قبل وجبة الإفطار أو بعد صيام نحو 16 ساعة على تنظيم مستويات السكر في الدم ومنع ارتفاع الدهون في الدم، وكما يقلل من مقاومة الخلايا للأنسولين. لذا يعد زيت الزيتون إضافة رائعة لمائدة الإفطار خاصة لمرضى السكري بعد يوم صيام طويل وتذبذب مستويات سكر الدم. فوائد زيت الزيتون للمفاصل والعظام في رمضان. يساعد تناول
زيت الزيتون أثناء وجبة الإفطار في رمضان في الحفاظ على صحة العظام والمفاصل بسبب محتواه الغني من مضادات التأكسد، خاصة عند تناوله مع الأطعمة الغنية بالكالسيوم وفيتامين د، مما يساعد على تعزيز صحة العظام والتقليل من فقدان العظام للكالسيوم خلال ساعات الصيام. ونأتي الآن إلى أهم سؤال في مقطعنا: لماذا يجب عليك تناول زيت الزيتون من الأساس؟ قد يجهل البعض أن زيت الزيتون يحتوي على نسبة عالية من الدهون الأحادية غير المشبعة الصحية، وهي الدهون التي لا تتأكسد في الجسم، وبالمقابل لا يحتوي على الدهون المتحولة والمشبعة الضارة للجسم، كما أنه لا يحتوي على الكوليسترول. كل هذه الخصائص الموجودة في زيت الزيتون تساعد على انخفاض مستويات الكوليسترول الضار في الدم، وتقلل من خطر الإصابة بأمراض القلب والسكتات الدماغية والنوبات القلبية. يحتوي على نسب عالية من فيتامينات ألف وكاف ودال وهاء وحمض الأوليك والفينولات، وهذا يساعد على أن يكون لزيت الزيتون تأثير مضاد للأكسدة في جسم الإنسان، وذلك يعمل على التقليل من خطر الإصابة بالسرطان، خاصة سرطان الثدي وسرطان البروستاتا. تناوله بشكل منتظم يعمل على خفض ضغط الدم، كما أنه خالي من الصوديوم وهو المسبب الرئيسي لارتفاع ضغط الدم، فنحن نحصل على احتياجاتنا اليومية من الصوديوم من مصادر كثيرة في غذائنا اليومي، بالتالي فنحن نتناول أكثر من النسبة المسموح بتناولها، وذلك يزيد من ضغط الدم. يقوي الذاكرة، فهو يحتوي على نسبة عالية من أحماض أوميجا 3 التي لها القدرة على زيادة وتحسين وظائف المخ. مفيد لمرضى السكري، فهو يعمل على تنظيم مستوى السكر في الدم، كما أنه لا يحتوي على كربوهيدرات. تناول زيت الزيتون بانتظام يساعد على امتصاص الكالسيوم، لذلك فهو يكافح الإصابة بمرض هشاشة العظام. يحتوي على مركب الأوليكانثال الذي يعطي طعم المرارة في الحلق، وقد أكد الباحثون على أن هذا الإحساس مشابه لتأثير دواء الأيبوبروفين المضادة للالتهاب والآلام والصداع، كما أن هذا المركب يحمي البشرة والجلد من سرطان الجلد، وذلك بفضل وجود مضادات الأكسدة التي توقف نشاط الجذور الحرة التي تعمل على إتلاف خلايا الجسم السليمة، وهو الأمر الذي يسبب سرطانات بالجسم. يقي من حصوات المرارة، فهو يعزز إفراز هرمونات الصفراء والبنكرياس بشكل طبيعي، يلين المعدة ويكافح الإمساك، ويبقي الجهاز الهضمي في حالة صحية جيدة، ويخلص الجسم من الغازات، ويقلل من الشعور بالانتفاخ، خاصة عندما يتم تناول ملعقة واحدة من زيت الزيتون في شهر رمضان. وهذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء.